السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كما قريتوا في العنوان، اليوم ما كاين ni وصفه ni طبخ، برك حبيت نشارك معكم واحد الطلبيه وصلتني. كما راكم تشوفوا هنايا، رحت للبيرو تاع ياليدين اكسبريس في ولاية شلف، جبت ال commande تاعي اللي demandيتها من عند الاخت امال، يعني الخياطة آمال. كنت شفت في ال page نتاعها، يعني في صفحة الفيسبوك تاعها، واحد الطابلية تاع cuisine عجبوني بزاف، كنت نحوس عليهم. درت la demande من عندها بالخف، même pas سمانة واقيلا، même pas سمانة وجدت لي وبعثتها لي. كما راكم تشوفوا راني نحل فيها معاكم. انا درت ال demande، demandيت عليها زوج، واحدة normale جاية شغل كيما طابليه، الاخرى بال demi-manche والشابو تاعها. خدمة ما شاء الله متقونه، يعني حسن المعاملة معاها ثاني. وحبت تخيط، قلت نشاركها معكم، بالك كاين وحده كيما انا كنت نحوس باش نخيطهم، surtout تاع demi-manche هذيك بالشابو، كنت نحوس عليها بزاف وما لقيتهمش هنا صراحة في الولاية. كاش خياطة اللي قالت لي نخيطهم ولا وحده confiance نتعامل معاها. تخدم هي حال محل ما شاء الله، حال محل في باب الزوار normalement، ما كذبنيش ربي. المهم اللي حابة تتواصل معاها ولا demander عليها، هي تخيط كلش، يعني ماشي غير الطابليات، خياطة محترفه. خليت لكم ال page تاعها، اسم الرابط ال page تاعها في صندوق الوصف. هنا حبيت نقيسها امامكم، يعني حبيت وتشوفوها عليا، بزاف عجبتني. يعني واش كنت نحوس من ناحية اللون، انا اللي demandيت عليها اللون ال noir مع ال doré، طلبت منها تكتب لي الاسم نتاعي. هذه هي خدمة ما شاء الله متقونه. حاجة نقية يعني. ولا عجبتكم يعني عجبتكم هذه النوعية من الطابليات، تعاملوا معاها في par فيسبوك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام.